مساء الخير حبيباتي، نهاركم زين وطيب. ان شاء الله هتكونوا بخير. اليوم من مطبخ ايلين وجدت لكم خبزة محشية بالسلق، حشوة اقتصادية. وشكل هذا الخبزة كما راكم تشوفوا بريستيج. حتنال اعجابكم بدون شك. ان شاء الله تجربوها وترجعوا لي الخبر. نبدأ على بركة الله في تحضير الوصفة. نحتاج 3 كيسان فرينة و5 مغارف كبار تاع زيت ومغرف كبيرة تاع خميرة ومغرف تاع سكر وملح والماء دافي ننبه العجينة. نبدأ نبسس في الفرينة مع الزيت مليح، ونبدأ نلف العجينة تاعي. من الأفضل أني نخليها شويحة مرحة، ما نديرهاش مطروقة بزاف، يعني كيما كل لي بات اللي درتها معاكم من قبل. نخلي العجينة تاعي تريح ونروح نوجد الحشو. هنا درت السلق بعد ما نظفته وفورته. وهنايا هذه صوص بلانش وجدتها بربع صدر تاع الدجاج، طيبتها مع يعني تبلتها، حطيت الملح والفلفل الحلو كل شيء تبلتها مليح. وبعد ما طاب لي هنايا هذاك الربع هذاك اللحم تاعي، زدت له السلق هنايا عصرته مليح من الماء لاني كي نفورو يبقى فيه الماء. نبقى هنايا نطيب في السلق حتى ينشف هنا. وبعد ما نشف لي السلق يعني ما خليش فيه لاصوص خلا. لا بيشاميل هنا كنت وجدتها من قبل، مغرف زبدة حمصتها مليح مع مغرف فرينة وزدت لها الحليب سخون، يعني يكون سخون مليح. ونبدأ نخلط فيها مع السلق تاعي اللي كنت طيبته في لاصوص. تحبوا كيما هكا وتحطوها في مول تتحصلوا تاني على قراطة ولا أروع. هنايا الحشو كل وحدة تتقيد يعني وش حابة هي. انا هنا حبيت نبدل شويه، نخرجوا من البطاطا والخضره، نديروا شويه على السلق بما انه وقته وهو مفيد بزاف كيما على بالنا باللي صحي قبل كل شيء. هنا نبدا نشكل في العجينه تاعي. ندير زوز خبزات ونخليهم يريحوا شوي فوق ورق الطهي. نبدا نحل في الخبزه الاولى. هنا نحلها مرقاق خاطر فيه من الخميرة يتنفخوا من بعد. ونبدأ نحط في الحشو تاعي فوق الخبزة تاعي. نبدأ نمشي في الحشو فوق كامل الخبزة تاعي، يعني ريحته ما نحكي لكمش على ريحة تاع هذا الحشو. هنايا نحط الفرماج من فوق اختياري، تحبي تحطي فرماج بورسيون ولا فرماج رابي انتي والمتوفر عندك في بيتك. هنايا بعد ما حليت الخبزة الثانية حنروح كيما راكم تشوفوا الطريقة نلصقها مليح، يعني نحاول اني نقفل الجوانب تاعي مليح بالفرشيطة ولا غير بيديك تكوني قفلتي الجوانب تاعك، الجوانب تاع الخبزة.
هنا حنجيب غرفية كيما راكم تشوفوا، هذه صحن تاع شوربة ونبلاصيه في المنتصف تاع الخبزة باش نشكل شكل الوردة تاعي. هنا كيما راكم تشوفوا، تبعوا يعني الطريقة حتى تنجحوا فيها ان شاء الله. نبدأ نشكل في الوردة تاعي. يعني شكلها بسيط وفي نفس الوقت يعني بريزونتابل، تقدري حتى توجديها يكونوا عندك ضياف، وعلاش لا. نلصق الحواف هكا في بعضاهم. نكمل انا كامل الوردة تاعي ونرجع لكم. هنا نجي ندهن الوردة تاعي بالصفر البيض ونرش فوق منها الجنجلانية. كيما تشوفوا تحصلت على شكل وردة ولا شمس، ما عرفش كيفاه نسميها. نحطها في الفرن مباشرة، نكون سخنته من قبل حتى تحمر لي مليح. هنا فقط بقاولت لي العجينة مانيش حنرميها، حندير بيها شكل واحد اخر تاع هذه المملحات. حتى هذا شكل مليح بالبزاف. ديروا قرصة كبيرة ديروا قرصة كبيرة وقرصة صغيرة شوية، ومهم تبعوا الطريقة حتفهموا وش قاعدة نقول. البنات هايليكم خبزة الوردة تاعي بعد ما طابت، شكلها يشهي بلا ما نحكي لكم على بنتها. ريحتها رائعة. ان شاء الله تجربوا هذا الوصفة وتنال اعجابكم. ما بقى عليا نقول لكم ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس، وان شاء الله حنكون عند حسن ظنكم في كل